من شدة هذا المشهد يتخافتون بينهم. يعني احنا مكثنا قد ايه في الدنيا؟ واحنا النعيم اللي انعمنا فيه في الدنيا ده كان قد ايه اصلا؟ يقولون ذلك بالنسبة لهذا الهول الذي يشاهدونه في هذا اليوم، وبالنسبة لطول الزمان ولهذه الحياة بقى السرمدية الأبدية يقولون هذا، يتخافتون بينهم. يقول أحدهم: أظن أننا قد لبثنا 10 أيام، وربما قد يكون مكث 70 أو 80 أو 100 سنة، كانوا قبل ذلك كانت الأعمار أكثر من الآن. ربما قد يصل مثلا 100 200 سنة 300، وبعدين يحصل ذلك الأحلام. أنا أظن أن احنا مكثنا 10 أيام. يقول القرآن: نحن أعلم بما يقولون، يعني الله عز وجل أعلم بما يقولون، إذ يقول أمثالهم أوفرهم عقلا وأقدرهم حكمة، إذ يقول أمثالهم طريقة إن لبثتم إلا يوم. أنا أظن المرجعية بتاعتهم يعني الرجل الكبير، أنا أظن نحن لم نلبث إلا يوما واحدا. يقول هذا الكلام من شدة الموقف وهول الموقف يوم القيامة وطول الزمن الذي يعني يكون يعني مستقبل لهم بعد ذلك. نحن أعلم بما يقولون إذ يقول أمثالهم طريقة إن لبثتم إلا يوما. بعد ذلك يقول الله عز وجل: ينقل لك مشهدا آخر، فهم يسألون النبي صلى الله عليه وسلم عن الجبال. هذه الجبال كانت طبيعتهم في مكة جبال والله، طبيعة البلد في مكة، وهم يسألونك عن الجبال. من أين تذهب هذه الجبال؟ تحدث عن الآخرة وأن الأرض سوف تتبدل وأن السماوات سوف تتبدل. أين تذهب هذه الجبال؟ وكأنها يعني إيه؟ عظيمة عندهم، وكأنها مهمة عظيمة. أين تذهب؟ ويسألونك عن الجبال. يقول الله عز وجل: فقل ينسفها ربي نسفا ليس لها قيمة، هباء منثورا، تصبح لا قيمة لها. هذا الوزن الذي تراه وهذا الشكل الكبير وهذه الجبال وهذه النظام، كل ذلك سوف يصبح هباء منثورا بقدرة الله عز وجل. فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها، يذر مكان هذه الجبال قاعا صفصفا. قاعا صفصفا أي أرض ملساء لا نبات فيها ولا يعني بناء عليها. يعني حتى الإنسان لما تيجي تفكر جبل خلاص بيفكر جبل وتصبح آثار صخور هنا شمال وشوية كده، وتصبح الجبال أثار بعد الهدم. ولكن الله عز وجل يقول لك حتى تتخيل الصورة ويبين لك مدى عظمته وقدرته سبحانه تبارك وتعالى: ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا، يعني كأن لم تكن هناك جبال في هذا المكان. فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا، انخفاض ولا أمتا ولا ارتفاع. الأمت اللي هو المكان المرتفع مثل التلال، التل الصغير والتل الصعب والتل مش عارف ايه. التلال اللي هي ايه ما دون الجبل حاجه. فبقول لك لا ترى فيها انخفاض ولا ترى فيها ارتفاع، يعني ارض ايه؟ ملساء مستويه. فهذا يدل على قدرته وعظمته تبارك وتعالى. طيب يصور لك هذا التصور بعد ذلك يبين لك كيف حال هؤلاء الناس يوم القيامه. بعد ذلك يقول: يومئذ يتبعون الداعي لا عوج لهم، لا يروح لا شمال ولا يمين. شفت حضرتك لما تكون انت في ارض المحكمه والمتهم بيجي ويقول المتهم رقم كذا ويحضر وينادى عليه في ارض المحكمه، ممكن يقول لهم انا مش فاضي. لو مجرد ما يدعو الحقيقه هيقوم ويبسط نفسه ويتجه الى القاعه أو إلى السؤال من القاضي أو غير ذلك. مفيش حد هيتخلف. ده الكلام ده في الدنيا في المحاكم بتاعتنا اللي ملهاش لازمة. طيب هيقف وسوف يعرف الرد وسوف يعني يتجه إلى القاضي ويقف هكذا. ليه؟ لأنه في حالة ذل. في المحكمة في حالة ذل، في حالة خوف. لو كان صاحب سلطة سلطته كانت بره، لو كان صاحب مال ماله كان إيه؟ بره. لكن في أرض المحكمة لما يقول له تعالى حاضر سمعنا وطالع. أنت الآن في ساحة العرض يوم القيامة ينادى عليك فلان ابن فلان، ولو كنت صاحب ملك وصاحب سلطان بقى هتقول له لا أنا تعبان دلوقتي مش هقدر،
يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له، هتروح مسرع. يوم يخرجون من الأجداث صراعا كأنهم إلى نصب يوفضون. هذا تفسير هذه الآية. يوم يخرجون من الأجداث من القبور صراعا، كلهم يسرع كأنهم إلى نصب يوفضون، أي كأنهم إلى علامة كل الناس يعرفونها، علامة هي الكل بيجري عليها. يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له، يروح شمال ولا يمين من الخوف، ده موضع ذل ومهانة وخضوع لله عز وجل. لا عوج له. بعد كده وخشعت الأصوات للرحمن، مش حد بيتكلم، كنت صاحب كلام وصاحب كلام وكنت تعلق صوتك وكنت كذا وكذا، أنت اليوم بين يدي الجلال. فخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا، همس تخافت، الخوف، الفزع. يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا. يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا. يعني لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن. لأن أحيانا الناس للأسف الشديد إخواننا يجي لفلان بشفع لك عند ربنا، هو مش هيشفع لك إلا إذا أذن الله وإلا إذا أذن الرحمن. ليه؟ عشان تبقى فارغ القلب من كل تعلق تتعلق به في هذه الدنيا، حتى يبقى لك التعلق بعد ذلك إلا بالله تبارك وتعالى. هتقول بقى أنا عم الشيخ الفلاني، في ناس كده إخوان، ده أنا خالي، ده أبويا حفظ القرآن، والدتي ختم القرآن وهي 7 سنين، طب هتنفعك في إيه؟ لا، ما هو صاحب القرآن ده بيشفع 70 والله نسمع الكلام ده إخواننا. وبعدين ده أنا عمي وخالي استشيروا في الحرب هيشفعوا لي، واستشيروا مش عارف، وكان أنا ليا ابن خالي راح البوسنة والهرسك ومات هناك، إن شاء الله يشفع لي يوم. هذا وهم، وبيتخيل إن فلان ده ممكن هيشفع له مجرد إن هو مات خلاص هيشفع في 70 وهو مثل أقرب واحد أنا أخوه، يبقى أنا أول واحد أكيد في الصف بتاعه. لا، يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن. إذا مرد الشفاعة لله مش منك ولا لصاحب الشفاعة. أي نعم نثبت الشفاعة، والنبي صلى الله عليه وسلم سوف يشفع يوم القيامة، وأن النبي صلى الله عليه وسلم سوف يشفع للناس في ساحة العرض. يعني من شدة الهول والعذاب في هذا الموقف سوف يشفع للناس بأن يصرفوا من هذا الموقف. هو صاحب الشفاعة النبي صلى الله عليه وسلم، صاحب المقابل. وهناك أيضا من المسلمين من يشفع لبعض المسلمين من أهله وغيره، وهذا فضل من الله عز وجل لا يعطاه إلا من يستطيع الله عز وجل بهذه الشفاعة. إذا هناك شفاعة أيضا، يعني قد يكون أناس أو رجل من الحاضرين فضل الله عز وجل يملك الشفاعة، وهو مكتوب عند الله عز وجل بأنه من أهل الجنة وأنه صاحب الشفاعة. شوف الفضل، يعني الواحد لا يملك أن يدخل نفسه الجنة، لكن الله عز وجل يصطفي ويعطي من يشاء، لأن الله عز وجل يطلع على قلب هذا الرجل الذي لا يعلمه أحد في الآية. ربما يكون فلان ومش حد واخد باله منه قاعد، لكن صاحب شفاعة يوم القيامة يشفع لأهلي ويشفع لأمي ويشفع لأبيه ويشفع للناس كان في النار ويدخلون الجنة. ولكن من أذن له الرحمن لا ينفع. يعني هذا الرجل لا تنفعه هذه الشفاعة إلا إذا أذن الله عز وجل. فإذا أنت عاوز أقول لك في الآخر في هذا الموضوع، أنت تعالى قلبك بالله، ما تقولش أنا خالي وأمي ووالدتي وعندنا ناس كتير صالحين في العيلة وإحنا أصحاب مش عارف كذا. لا، تعالى قلبك، فإن الله عز وجل هو الذي يعطي الشفاعة لبعض الناس، والله عز وجل هو الذي يأذن بأن يشفع لك، فهو صاحب الأمر كله تبارك وتعالى. يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما. هذا من إحاطة علمه تبارك وتعالى بخلقه، بل يعلم ما قدمت وما أخرت، بل يعلم تبارك وتعالى ما عليه الآن كل الناس وما سوف يفعلونه تبارك وتعالى.